هو عنده أفكاره العجيبة، هي عندها حركاتها الغريبة، هي أفهم من هو وهو أقوى من هي. هي وهو حوار بلا نهاية، هو وهي جدال بلا نهاية. عزومة ورا عزومة ورا عزومة، أنا مش فاهمة رمضان للعزايم ولا للصوم والعبادة؟ سامعك ايش بتقولي؟ بقول الصح يا محمد، رمضان للعبادة مش للعزايم. وحدي الله يا ولية، هدول أهلي وواجبي أعزمهم، ايش بدك إياهم يقولوا علي؟ هيا قلتها، أهلك معناته الجود من موجود، مش 20 طبخة كل يوم بيروح هيك، لا حتى صلاة ولا قرآن ولا عبادة. طب ما هادي عبادة، وهدول صلة رحمة، واجب علي أعزمهم. أنا مش معك يا محمد، الأيام اللي بتروح من هالشهر ما بتتعوض، أعزمهم طول السنة، أنا مش حكي إشي، بس سيبك من هالشهر. يا ولية رمضان الثواب فيه مضاعف، بدك تحرميني أجر إفطار الصائم؟ أي أنت الحكي معك على الفاضي، وأنا تعب حالي ليش؟ ما أعندك. عنيد بس على الصح. شو رأيك نحكي من الناس ونشوف شو هو الصح، هو ولا هي؟